دي بنت بس يا عروسه. ما تجيبي بوسك كده من غير ما ابوك ياخد باله. اختشي يا حبيبي الجنان ده ما يصحش كده. حد يشوف الجمال ده كله ويبقى في عقل برضه. بس بقى ده اللي زي القمر النهارده. ربنا اللي امي ده عيالي اللي اتجوزتك. ده انا بدعي ربنا كل يوم انه يجمعني بيك في بيت واحد يا غالي. يا لهوي يا عادل بس. مبروك يا عادل، مبروك يا عريس. حبيبي يا عبد، احلى عروسه واحلى عريس. الله يخليك يا عبد الله. مبروك يا غالي. الله يبارك فيك يا عبد الله حبيبي، ربنا يخليك. الف مبروك يا غاليه. الله يبارك فيك. كده بس انا محرج اتكلم فيه. اتكلم يا عبد الله، ده انتابني يا ابني. في ايه؟ انا قررت اتجوز. عرفت بقى ان ابوك حاسس بيك من ساعه ما لقيتك وانت حته لحمه حمرا في عربيه من عربيات المواقف، وانت بقيت ابن اللي انا ما خلفتوش. عشان كده ربيتك مع غاليه ومع سوده، وانت عمرك ما خيبت ظني. عشان كده بقى انا اخترت لك على نقاوتي لبنى بنت عبد المنادي بتاع المواقف. بنت حلوة وفرطة، راجل طيب وغلبان وعلى قد ايدينا، لا هيسأل لا عن قصد ولا عن فصل. يبقى على بركة الله.